يلا نعمل مع بعض unboxing للكيس الأقرب لقلبي اللي بجيبه كل فترة. حاجة بحط فيها كل فلوسي وأنا مرتاحة نفسيا وجسديا وكل حاجة. الصن بلوك ده من بايونكس، وعشان أكون صريحة معاكم وللأمانة العلمية، أنا الحاجة الحلوة اللي جربتها أقول لكم جربتها. بايونكس ده أول مرة جربه، حبيت اديله فرصة لان انا متبهدلة في الصن بلوك، خصوصا ان انا بنزل كل يوم عشان الشغل، فبحتاج حاجة تكون اقوى حاجة، فبجرب حاجات كتير. فقلت هدي فرصة بقى للبايونكس، لان مفيش حاجة نافعة معايا، انا بشرتي مختلطة. لاحظت ان بشرتي الحمد لله امتصته بسرعة يعني. آه كمان حتة صغيرة قوي حسيت ان هي كافية ان هي تغطي وشي كله. زي ما شايفين حسيت ان هي كانت كبيرة قوي على ايدي مثلا. فان شاء الله حاجة مبشرة جدا، وحاجة توحي بالامل للمستقبل. فهل هستمر عليه؟ هبقى اقول لكم كان حلو معايا ولا لا، انتظرونا. تاني حاجة جبتها الصابونة دي من شيجلام، وبكرر الصابونة دي أعطيها 6/10. طيب يا حبيبتي بتجيبيها ليه؟ تفاصيل، أنا بحب تكون عندي القديمة باظت، فحبيت أجيب دي يا جماعة مش بتنفع للديلي يوز، وبكرر لو انتي بتنزلي كل يوم مش هتنفع معاكي، بتعمل قشرة وهتبوظلك حواجبك. فنصيحة، هاتي حاجة أجمل أو متكونش تعمل قشرة. دي أنا بحطها على فترات بعيدة، مثلا عندي مناسبة وعندي أي حاجة ممكن أحطها، بس إني أنزل بيها وتعمل لي قشرة ده مستحيل مستحيل. يجي معاها الوايبس دي، مناديل مبللة كده ريحتها لطيفة، وبيجي كمان معاها فرشة للحواجب. تمام، محدش يجيبها. اهي بتكون جامدة شوية، فممكن ترش عليها مية قبل ما تستخدميها. جبت المقشر ده من ايفا وابهرني اول مرة اجيبه بصراحة. ريحته يا جماعة مش قادرة اوصف لكم جمالها، ريحته قمر قوي قوي قوي، حبيت بصراحة وهكرره تاني. بس انا لاحظت ان مش زي كميات ايفا المعروفة، يعني بتكون كبيرة، كميته صغيرة قوي يعني. ريحته تحفة. في حبيبات كده سكر صغيرة ما بتجرحش البشرة، لطيف قوي قوي، وحسيت بترطيب وحلاوة في ايدي. هكرره مرة مليون، اعطيه 10/10. كان تقريبا بحاجة و70 جنيه. جبت مية الورد دي برضو من ايفا، بحبها جدا ومش اول مرة اجيبها. جبت كمان مستمرين مع ايفا وكريم الايدين ده من ايفا. كمية بتاعته حلوة اوي، بتقعد معاكي بحاجة و80 جنيه برضو، او حاجة و70 جنيه، والله مش فاكرة. ترطيبه بيقعد فترات طويلة. جبت كمان القلمين دول من روزبيري. حبيت لونهم قوي، وسعرهم كان مناسب، الاتنين تقريبا من 175 الاتنين. اللون ده حبيته قوي، الفيروزي كان قمر. بس هو ثباته مش احلى حاجة، وكمان ممكن يهبب، فحط كمية بسيطة قوي ما تزوديش يعني. جبت كمان الليكويد هايلايتر ده من ساندرا، عجبني لونه بصراحة، بس كثبات مش احلى حاجة، اعطيه 6/10 كثبات. لو انت في مكان ومناسبة وكده هتحتاجي تحطيه مرة تانية او مرة تالتة، لان ثباته -1/10. جبت الليب اويل ده من براند معرفش اسمها ايه، هبقى اسيب لكم اسمها لان نسيته بصراحة. عجبني اللون قوي وعجبني، بس ثبات اعطيه -0/10، بس كلون حلو قوي.
جبت زبدة الكاكاو دي من لونا، ودي عايشة المرة اجيبها، بحبها قوي قوي قوي، ب20 جنيه وبتقعد معاكي 4 قرون ونص. جبت البلاشر ده من براند اسمها ميلك، طبعا هاي كوبي او ميرور او اي حاجة مش اصلي، ولكن يا جماعة ابهرني بصراحة، ابهرني. كان تقريبا ب110. تحفة تحفة تحفة، يعني لونه قمر، ثباته. الحتة اللي حطيتها على ايدي فضلت طول اليوم اغسل ايدي واعمل حاجات كتير، وببص اخر النهار لقيتها لسه موجودة، فاعطيه 10 من 10. هاتوه هاتوه هاتوه، تحفة. هجيبه تاني وتالت، يعني هعمل منه مكتبة عندي. جبت ايه كمان؟ جبت كريم الترند. كريم الترند ده يوريتشي بانسينول ادفانس، اللي هو انا اصلا دي تاني مرة اجيبه. جبته قبل كده بصراحة، قبل الترند وقبل الناس كلها ما بتتكلم عنه، كنت اعطيه 6 من 10. فبصراحة ما كانش احلى حاجة، عادي يعني يا جماعة، 85 جنيه مناسب لسعره. بس مش واو، يعني مش اللي هيغيرلك حياتك. اوكي. فحاولي ان انتي ما تحطيش اعتمادك عليه ان هو هينور لك حياتك. لا، كريم عادي جدا، ومن كتر الكلام اللي اتقال عليه انا قررت اديله فرصة تانية وجبته تاني. جبت كمان الكريم ده من جونسون، انا حبيته جدا في المرة الاولانية اللي جبته فيها، ودي تاني مرة. كنت بجيب العلبة الصغيرة، لقيت الكبيرة فجبتها على طول. بصراحة خفيف قوي على البشرة يا جماعة، خفيف تحفة، وبيعطي ملمس رائع على البشرة، وبحبه قوي. يعني حبيته في المرة الأولانية، كنت بحطه دايما. يعني هتقولولي ايه كمية المرطبات دي؟ بقول لكم انا مجنونة مرطبات، انا بحب المرطبات قوي، دايما على طول برطب ايدي ووشي باستمرار باستمرار باستمرار، بموت في المرطبات. كده خلصنا الانبوكسنج للكيس الاول، انتظروا الكيس التاني اللي هيبقى عبارة زي عن كده يعني. انتظروني في الكيس الاخر اللي هحط فيه كل فلوسي وانا مرتاحة، وهقول لكم بامانة بامانة هو عجبني ولا لا. والحاجة الكويسة بقول لكم كويسة، الحاجة الوحشة بقول لكم وحشة. لايك وشير وسبسكرايب عشان الفيديو التاني بليز. يلا بقى، في امان الله، السلام عليكم.